احنا احسن من كل البلدان العربيه. المغرب راه عندهم الريف، راهم حاصلين في الريف. هذه الايام راه ابواق تاع تهديد ما تهديد، لكن الحمد لله شفتوا التلفازه البارح، شفتوها البارح، شفتوا الجيش ارقاز. احنا شعب قوي، nous sommes un peuple fier، وتكونوا دائما فخورين كي تقولوا nous sommes des Algériens.